جودة، فخامة، أسعار، هي عنواننا الوحيد. اليوم متواجدة معاكم في أنصار جاليري الديرة، وبالضبط بقسم ال men's garments. متوفرة collection كتير روعة، وكمان أسعارها تجنن مع التنزيلات الكبرى لغاية 25 أكتوبر. وراح بلش معاكم يا حبايبنا بهي tracksuit الكتير حلوة. شوفوا معايا قماشها كتير يجنن، وكمان سعرها قبل 249.99، لكن مع التنزيلات الكبرى صار سعرها 163 فقط. من 69.99 بتحصلونها track pant فقط ب35 درهم، ومتوفر فيه ألوان كمان متنوعة. 50% يا حبايبنا بتحصلوها على هاي أطقم بدل الرجال، زي ما تشوفون متوفرة collection كتير حلوة ومختلفة، وكمان بأسعار مختلفة. وركزوا معاي يا حبايبنا على هاي البدلة اللي كتير حلوة، تتكون من 3 قطع بسعر 225 درهم فقط. والتنزيلات كمان يا حبايبنا متوفرة على الجاكيت الجلد. مثلا شوفوا معايا هاي الجاكيت اللي كتير حلوة، quality تبعها كتير حلوة وكمان فخمة، والسعر بيجي فقط 100 درهم. من 200 درهم صار سعرها 100 درهم فقط. جميع الملابس الصيفية وكمان الملابس الشتوية اللي تبونها بتحصلونها هون بأنصار جاليري الديرة بأرقى الموديلات، وكمان بأسعار كتير كويسة، لأنه متوفر عندنا تنزيلات كبرى تصل لغاية 70%. ما تفوتوا فرصة التنزيلات الكبرى لغاية 25 أكتوبر بأنصار جاليري الديرة وأنصار جاليري الكرامة وأنصار مول الشارقة.